السلام عليكم. مساء الخير على الجميع. انا الكلام ده بوجهه لحكومه بلدي، حكومه الدكتور مصطفى مدبول. يا معالي رئيس الوزراء، انا المفروض يبقى عندي حاجه اسمها القدره الاستيعابيه دي للدوله. يعني انا دلوقتي لما اجي استقبل 15 مليون لاجئ، اعمل بهم ايه؟ هل انا المساحه عندي تكفي؟ هل انا الاقتصاد بتاعي قوي لهذه الدرجه يخليني ان انا استوعب 15 مليون لاجئ؟ كتير يا معالي رئيس الوزراء. يعني المفروض بطبيعة الحال يبقى في حاجة اسمها قدرة استيعابية زي ما بقية الدول كلها بتعمل. يا أخي احنا استقبلنا ناس قسما بالله أغنى دول العالم ما تقدر تصرف عليهم ولا تقدر تستوعبهم. يعني احنا لا من حيث اقتصاديا ولا من حيث المساحة. انت بتتكلم في 15 مليون لاجئ، يعني فيما يعادل 4 دول من دول الخليج. فانت بتتكلم يعني، فانتوا ازاي استوعبتوا العالم ديت، او ازاي استقبلتوهم، او ازاي دخلتوهم البلد؟ فيا ريت الوضع بقى يعني ترجع الامور الى نصابها. اللي هيفيد مصر وهيفيد البلد اهلا وسهلا بيه. اللي مش هيفيد البلد مع السلامه. انت مش مجبر انك انت تستقبله، او مش مجبر انك انت تصرف عليه. الراجل او اللاجئ هو اللي حرك بلده بايده. انا ما اتحملش تكلفته، ولا اتحمل خطأه، ولا احمل خطأه وتكلفته على الشعب بتاعي، لان الشعب هو اولى. لان في الاول وفي الاخر ده لاجئ، عمره ما هيخاف على جمهورية مصر العربية زي ابناء بلدها. ديت ما فيش فيها كلام. اللي ما خاف على دولته عمره ما هيخاف على الدولة اللي تقويه، شئنا ام ابينا. ديت قاعدة ومعروفة والموضوع فيها منتهي. فيا ريت ان شاء الله كده في اول 7 نسمع اخبار حلوة ترضي الشعب المصري، وتبقى بلدنا احسن بلد في العالم. اتمنى اتمنى اتمنى. والله المستعان، وتحياتي للجميع.